and drugs. الصخور الملونة وحدة من البلايص الواعرين الناضين اللي تقدر تشوف النواحي ديال تفراوت. تفراوت كتواجد في قلب سلسلة الأطلس الصغير، كتنوع جيولوجيا من جبال الجرانيت الوردي للمنحدرات والصخور الكبيرة بزاف واللي معروفة بزاف بالتيد دو ليون أو لا الراس ديال الأسد اللي كاين في القمة ديال جبل الكست في أمل. الصخور الملونة كان حجر عادي كما اللي حداه حتى تلون ورجعت لبلاصة سياحية بسبب رسام وكاين اللي كيقول مخرج بلجيكي سميتو جون فيرام. عام 1985 صبغ جون فيرام هذوك الحجر كهدية لمراتو ب19 طن ديال الصباغة باللون زرق فاتح ماشي هو اللون اللي كاين دابا. Depuis le temps qu'on me demande pourquoi le bleu, j'aurais pu préparer une réponse fantastique. Je n'y arrive pas. J'aime cette couleur et je pense que la seule chose pour moi, c'est qu'elle est aussi représentative d'une notion d'espace. Comme le noir, comme le violet, et puis de temps en temps une pointe de rouge parce que quand même, j'aime la couleur, la chimie et l'alchimie du chromatisme, ça existe. Faire vibrer une couleur, tout ça existe. On est dans une matière noble quand même. ومن 2019 ولات كتجدد الصباغه كل ما كشفات وزيد ان السكان تطوعوا وزادوا صبغوا حجر اخر حيت ديك البلاصه من هذاك العهد ولات مساحه للمهرجانات والزيارات السياحيه. دابا كيفاش غادي توصل لهاد البلاصه سواء بالطوموبيل ديالك او الكواد او البيكالات اللي كيتكراو في التفراوت او لا تقدر ديرها روندوني حيت قريبه بزاف خصوصا انك الا بغيتي تقدر دير سونتي في المشيه وطريق اخرى في الرجعه وما كنظنش كاينين طاكسيات صراحه الا كانوا كورسه. المهم كاينين جوج ديال الطرقان وحده الا بغيتي ديرها على طريق تيزنيت كتلقى لي غوش على اليسار ديالك. انا درت الطريق اللي على اكردوداد خرجت بشي 8 كيلومتر غتلقى واحد الطريق على اليمين ديالك ندخل معاها تما ما غنقول لك لا اليمين لا اليسار صراحه حيت الطرقان بزاف ملي دخلنا لقينا الطرقان بزاف لكن كلهم كيديو لي لنفس البلاصه خصوصا انك اصلا غير كتكون داخل كيبانوا لك الصخور. اللباس اللي كتشوفوني لابسه دابا هو لباس خاص بنساء تفراوت وبزاف ديال المناطق في سوس سميتو تام الحافت. تام الحافت طول ديالها كيوصل ل 4 متر تقريبا بحال الملحفه الصحراويه غير هو كاين الفرق في الثوب والطريقه ديال اللبس ديالها حيت كتكون مطروزه وكيخليو داك الطريزات بواحد الطريقه معينه انهم كيبقاو كيبانوا. زيد انها كتلبس تحت منها قشابه بحال اللباس اللي كنا هضرنا عليه في الفلوق اللي فات ديال واحد ايت منصور اللباس ديال ايدا وسملال. كتلوى تام الحات بواحد الطريقه معينه وكتزيد ليها السمطه كيتشد من الفوق بحال هاد البروش هذا. المرأة اللي مزوجه كتنقب به اولا كتزيد واحد الشال اللي هو بيض يعني كيبانوا غير العينين ديالها. اما البنت فليها الاختيار انها تغطي او لا تعري راسها. اما في المناسبات فكيتحول اللون ديال تم الحافت الكحل للبيض وكيتزادوا عليه حيلي واكسسوارات طبعا راه العرس هذا زعما. يدوكان اللي هي البلغه هذا شحال كان هاد البلغه فيها جوج ديال الالوان الاحمر للنساء والصفراء للرجال وثمنهم كيبدا من 60 درهم 70 درهم 80 درهم على حسب الجلد وعلى حسب البائع. وما تديوش على هذه اللي كنت لابسه انا حيت اصلا هي ديال الرجال. وحاليا دخلوا اشكال بزاف منهم مطروزين بالخيط والحرير كيقولوا لهم تاغني ديفت الثمن ديالهم كيبدا من 200 درهم وكاين حتى داك الطرز كيولي بالعقيق وكيوصل الثمن ديالهم حتى 600 درهم لان فريمون راه الخدمه ديالهم صعيبه بزاف حيت كيطرزوا العقيق على الجلد. اما الرجال فزادوا لهم الوينات وخلاص وشي طقايزات هكا ديال الخناجه ولا عيبات بحال هيدا. سالينا وشفنا بطبيعه الحال غنبغيو نحطوا الراس ونرتاحوا. اسف ما كاينش بلاصه فين غادي تقدر تجلس تما من غير انك تولي لتفراوت
وتخليها نقطه اصلا ديال المباته تمشي تسارى وترجع ليها. تما كاينين اوتيلات الثمن ديالهم كيبدا من 200 درهم، وكاينين حتى لي كومبينغ لصحاب لي طونط او لا الباك باكرز بحالي. غير هاد المره راني جيت 5 ايطوال. غير واحد النقطه، حاولوا ما تحطوش لي طونط ديالكم تما، غير الا كنتيو دراري بوحدكم حاولوا واخاك حاولوا تبعدوا شي شويه على لي غوشي، حيت كيجيو الناس بالليل وما راكم فاهمين البلان علاش. المهم لقيت الوقت باقي حيت جينا بالطوموبيل، وطوموبيل صراحه كتقرب المسافه. قلت علاش ما نمشيش لواحد البلاصه واخا بعيده شويه، لكن القصه اللي سمعت عليها شعلت عندي البوله ديال التبرقيق. هاد البلاصه سميتها مغاره السيد العجوز او لا افرين تمغارت بالامازيغيه. لكن باش ما نطولش عليكم خليها حتى الفيديو الماجي ان شاء الله الا بقيت بالحياه، وإلا مشيت ندعيو معايا. يلا السلام عليكم.